أكد الدكتور بوزيد الأزهري أستاذ القانون الدستوري أن المادة 141 من القانون العضوي الخاص بنظام الانتخابات تفصل في عدة فقرات في العملية التي تلي إيداع ملفات الترشح. السلطة المستقلة للانتخابات تفصل في صحة الترشيحات بقرار يجب أن يكون معللا تعليلا قانونيا، وللسلطة أجل 7 أيام، وهذه 7 أيام تحسب من تاريخ إيداع التصريح بالترشح. المواطنون من جانبهم أكدوا وعيهم بأهمية المشاركة الواسعة في الاستحقاق الرئاسي المقبل. الصورة الصوتية رصدها ميكروفون فارس بالورنة. الانتخابات الجايه بربي ان شاء الله نفوطيو يعني سكان المنطقه هذه، يعني باذن الله راهم كامل متجندين للانتخابات هذه. ماذا بينا الرئيس اللي يطلع ان شاء الله اول حاجه يعني يصلح لنا البلاد ان شاء الله. نشاركوا المشاركه كاينه، نشاركوا ان شاء الله. نبقى دائما مع ملفي الانتخابات، حيث بإمكان المواطنين الذين أغفل عن تسجيل أسمائهم في القائمة الانتخابية التظلم لدى رئيس اللجنة البلدية لمراجعة القوائم الانتخابية، حسب ما ذكرت به اللجنة الوطنية المستقلة للانتخابات أمس في بيان لها. كما أشار المصدر ذاته إلى أنه بإمكان المواطنين أيضا تقديم اعتراض لشطب شخص مسجل بغير حق أو لتسجيل شخص مغفل، على أن يقدم هذا الاعتراض خلال 10 أيام الموالية لتعليق إعلان اختتام المراجعة الدورية السنوية. ولفت المصدر ذاته إلى أنه في حالة صدور قرار برفض الاعتراض يمكن للأطراف المعنية تسجيل طعن أمام المحكمة العادية المختصة إقليميا في ظرف 5 أيام كاملة ابتداء من تاريخ تبليغ القرار طبقا للمادة 21 من القانون العضوي المتعلق بنظام الانتخابات. كما تعلم السلطة الوطنية المستقلة للانتخابات المعنيين أيضا بأن عملية التحرير والمصادقة على عقود الوكالات ستتواصل إلى يوم الأحد 8 ديسمبر المقبل. في موضوع آخر، ذكرت وزارة العدل أمس السبت أن القانون الأساسي للقضاة يمنع على القاضي القيام بأي عمل فردي أو جماعي من شأنه أن يؤدي إلى وقف أو عرقلة سير العمل القضائي، كما يمنع على القاضي المشاركة في أي إضراب أو التحريض عليه، ويعتبر ذلك إهمالا لمنصب عمله. بيان الوزارة جاء بعد البيان الموقع من طرف رئيس النقابة الوطنية للقضاة والمنشور أمس، الذي يدعو فيه إلى توقيف العمل القضائي بسبب عدم الاستجابة للمطالب المرفوعة من طرف النقابة حسب البيان. محليا، جدد والي ميلا محمد عمير دعوته للراغبين في الاستثمار في مجال إنجاز غرف التبريد لتقديم ملفاتهم للسلطات المعنية، متعهدا بتقديم الدعم لهم لتسجيل مشاريعهم للقضاء على العجز المسجل في هذا المجال. نستمع إليه متحدثا في ميكروفون سفيان بالله. الناس اللي حابين يستثمروا في هذا المجال مرحبا بهم، وهذه تعتبر من الاولويات تاعنا. المشاكل وقعوا لنا بعض المنتجات الفلاحيه وين ما كان عندنا اشكال بالنسبه لتخزينها، فلهذا اقول المعنيين بهذا المجال يقدموا لنا ملفات ويقدموا لنا جميع التسهيلات من جهتنا، ولا من جهه حتى التسهيلات من طرف البنوك. في الانشغالات المتعلقة بقطاع التربية، يطالب الأساتذة بثانوية شهداء الصراف بتجنانة بتوفير التأطير البيداغوجي، وذلك بسبب غياب التأطير من طرف المدير والناظر. من جانبهم يطالب أساتذة ابتدائية المولد بوسجرة بواد العثمانية بتوفير الوسائل البيداغوجية لممارسة العمل التربوي وتوفير كتب مجانية للتلاميذ، وكذا الجو الملائم لممارسة العملية التربوية. في إرهاب الطرقات، أصيب 4 أشخاص بإصابات مختلفة في حادث مرور تمثل في اصطدام بين سيارتين بالطريق الوطني رقم 100 وبالتحديد بمشت الجوانح بلدية شلغم العيد. بيان للحماية المدنية أوضح أن المصابين قدمت لهم الإسعافات الأولية اللازمة بعين المكان، وتم نقلهم إلى مصلحة الاستعجالات بمستشفى شلغم العيد. إلى موضوع آخر، وبمناسبة استرجاع السيادة على الإذاعة والتلفزيون ومواصلة لسلسلة الدورات التدريبية، أطلقت إذاعة الجزائر من ميلا دورة تدريبية حول مهارة القراءة الذكية والفعالة. بشرى أبو حناش معها بقية التفاصيل. الدورة يستفيد منها على مدار يومين كاملين طاقم الإذاعة الجزائرية من ميلا وكل الشركاء من خلايا الإعلام في الإدارات والهيئات العمومية، والذين يثمنون المبادرة مثلما تعكسه هذه الأصداء الصوتية. هذه الدورة تساعدنا على تطوير مهاراتنا، يعني خاصة في المجال يعني العملي. الأستاذ راهو كان في المستوى، استفدنا حويجات جدد. الدورة هذه علمتني نحب القراءة من جديد وخلاتني نتندم على الوقت اللي ضيعته بدون قراءة. كانت دورة ممتعة ومفيدة.
ووجدت الإذاعة الجزائرية في الكوتش فاتح بولكساير خير حريص على التدريب من أجل تمكين الطاقم والشركاء من هذه المعارف العلمية لمواصلة الإبداع الإذاعي والإعلامي. وعن الدورة يقول: تزويد المشاركين في الدورة بتقنيات تساعد على اختصار الجهد وتسريع وقت القراءة، زمن القراءة، وزيادة الفهم والاستيعاب للمادة المقروءة. هذا ودأبت الإذاعة الجزائرية من ميلا على هذه الدورات وسط تجاوب كبير من الطاقم ومختلف الشركاء. 8 دقائق بعد منتصف النهار باستديوهات الإذاعة الجزائرية من ميلا. إلى فاصل قصير بعده نلتقي مع الخضر بعوطة والورقة الرياضية. تمكن فريق دفاع تاجنانت الناشط في الرابطة المحترفة الثانية من العودة إلى سكة الانتصارات بعد فوزه أمس على حساب شبيبة بجاية بثنائية نظيفة برسم 10 جولات المحترف الثاني، ليرفع بذلك دفاع تاجنانت رصيده إلى النقطة 15 في المرتبة السادسة في الترتيب العام، وهذا تحت قيادة مدربه الجديد سفيان نشمة الذي تمكن من تحقيق الفوز في أول خرجة له على رأس العارضة الفنية للفريق. في باقي نتائج الأمس، شباب رجاص في الجهوي الأول الجولة الثالثة اكتفى بالتعادل داخل الطيار أمام نادي الطاهر بهدف لمثله. أما في الجهوي الثاني المجموعة الأولى، ترجي تلاغما عاد بالزاد كاملا بعد فوزه على قصر الصبيح بهدف ل0. ودائما لحساب ثالث جولة الجهوي الثاني أجيال ميلا فاز داخل الديار على حساب مردية عين سمارة بثنائية نظيفة. وفي المجموعة الثانية انهزم اتحاد الرواش داخل الديار أمام شباب القنار بهدفين لهدف. شبيبة شلغم العيد انهزمت أمام اتحاد بوشرقة خارج الديار بهدف ل0. ونجم تلاغما حقق الأهم بفوزه على حساب شباب فرجيوة في الديربي داخل الديار بهدف ل0. بقي في نشرة منتصف النهار هذا اليوم تذكر بأبرز الأخبار.